السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ لاباس؟ هيا جمعة مباركة، صحة رمضانكم. راها الزوج هذا وين كملنا الجمعة. راه معايا السي آدم، راه معايا واه السي آدم. نقول لهم السلام عليكم، كي راكم؟ لاباس؟ توحشتكم. راني مع بابا امين، رانا رايحين لبن فريحه. حنا toujours رانا مع المناطق هذه، حاسي عامر، بن فريحه، فلوريس. الحمد لله يا ربي. نروحو نقول لكم خلو صوالح. اجا ادم، جمعت شو ذي؟ جمعت شو دقيقة، جمعت دقيقة. ريح ريح بس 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 بس. ايوا الحزامه، ايوا صاي جمع، هي صاي جمع. voilà قلت لكم toujours مع عمل خيري هذا خلف السترة. المهم رانا رايحين، ادعوا لنا التوفيق. وكانت عندنا اليوم، كانت عندي واحد المهمة في التلمسان، mais l'intéressé ما عيطليش، اللي بغا يدير هذيك الحاجة خدمت فيها باه الجمعة. انا كي وقت تليفوني طافي، ما نكذبش عليكم، déchargé علي، بصح شحال ساعة عاودت انا عيطت له deux appels ولا ما رفدش عليا. المهم الغايب في حكم الله. بالي الصوالح راه شاريه، المهم باش نوصلوهم باش نشوفو occasion. معليش بالك الجمعة الجاية انا قلت معاك ال week-end، ال week-end باش تروح تلمسان مور الخدمة مور 3 ما يقدناش الحال. قلت لها نروح معاك الجمعة ولا السبت، beaucoup plus جمعه كاملة في كل وقت. منا معليش يعيط لي وقت ما يبغي يروح، حاجة تاع خير كاع راني فيها. نروح مع الجزائر نروح، ما عنديش problème. حاجة تاع خير ما نقولش كاع لا. ان شاء الله direction قلنا بن فريحه. فريحه ما كنتش كاع علاه. هي هي هذا مفتاح، مفتاح تاع عمي. ها؟ خط المفتاح تاع الناس حطه هنا. هاي لا حاسي بالعقبه، حاسي عامر بوفاطيس. طلعوا مع هذا الطريق. فاتح جيبهم تاع عمي، مشي تاع امانه. هادو امانه. هاي لا طلعوا مع حاسي عامر. امانه امانه واه. البارح عبد الملك قال لي بالعقبه بالعقبه، انا كنفوتوا عليها. الفيلاجات راه يعجبوني الفيلاجات هادو. كاين مزيد على البريك ولا مانيش عارف شنو. بس رياش انا ريح. يلا ها؟ نشوف شوف عاد. اي اي عوز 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 ما ترونسبورتي عشان. تاع البريك واقيلا ما نفوتش منها بزاف. حتى الصوفال تاع الدواء هذا، Société Pharmaceutique Algérienne، Société SO Pharmaceutique PH Algérienne. ال siège تاعهم شباب، شباب ال siège تاعهم. راه briqueterie، briqueterie. شنو تبغي؟ ماشي بغية، brique. انا؟ oui oui. شوفوا ماذا؟ شكرا. اي شابة، اختنا شنو وحدة كوثر. كوثر؟ واه. شو هذا؟ هنا كاين تاع المزين تاع الاخر تاع البياتريز. تاعش ادم؟ لا لا بلاش. بياتريز. تا شريت امي زرده؟ ما شريتش انا. ها؟ ما شريتش، ما كاينش بغا يشري لي. انت ما بغيتش تشري لي، ماماك ما بغاتش تشري لي. ماماك عندك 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 عندك. هنا تاع البياتريز. صح جماعة. تروح ترقد مرة؟ ايوه. قارة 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 طريق. هذا بغى يولي الرول ما نجمش. كيفاه؟ ندخل واحد ال village الاول اما اسمه متخلط. نعيطو لواحد. بن عقبة ولا مامو هذه؟ الفيلاجات اللي على برا جايين مقيين بزاف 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 بزاف. اللي بغى ال calme هنا يجي يسكن هنا، والله اللي بغى ال calme هنا يجي يسكن. الطريق مقيم. مش اللي تمنى جمع شليت، مش اللي تمنى وصليت. ما صليتش في الجامع هذا، لا هذا وين فهمت؟ لحت ماشي هذا الجامع، لا الجامع، لا الجامع صليت منا شمليت. À droite تروح البونيف، à gauche تروح الفلوريس. À droite امي à droite. لا احنا رايحين à gauche. لا à droite. اي à gauche. À droite. اي à gauche. À droite. راح يدخلوا à gauche. والله امي جامع، والله جامع؟ والله ما كاينش منه، ما نعرفش منه انا. شو منه؟ الو ومحمد كي راك؟ لاباس هيا الحمد لله. وين راك؟ راني جاي من تما غادي نشوف خويا صراحة. وين راك؟ في الدار؟ ياك تحتها؟ انا طلعت على هذيك الطريق بن عقبه ولا غلطت في الطريق منها؟ تشكي دوك نعاود ندور. باك جي رفدت نهضر مع التليفون غلطت في الطريق. راني قريب دخلت على هذيك فلوريس ولا كسموها هذيك، ولا قبل فلوريس كسموها. لا حسي عامر، لا راني منا جاي مشيت l'autoroute. لا لا ماشي جيت من لهيه، ماشي طريق قديل. واه راني فت بن عقبه، واه بن عقبه راني مشيت la poste وزيد كملت. لا صاي كذبت وراني المهم عقلت وراني صاي. راني جاي راني جاي راني جاي راني جاي. عيانه غالبك محمد رمضان. راني جاي. صح صح صح. هذا الانسان لكن نحكي لكم عليه، هذا maçon. شوفوا هذا maçon ما كنتش نعرفه انا. هذا هذا صح. نحكي لهم على عمي محمد. نهار كي بغيت نتزوج عرفته، وقف معايا واحد الوقفة قسما بالله، قسما بالله هو عاوني. جا وراني هذا bricole جبته، سيد ولا يعاون فيا ولا يخدم لي باطل، عاوني cadeau في العرس، عقلي حبسه لي، وكان باقي بيناتنا الدين اللي كان يساله لي 2,5 مليون. قلت له محمد راني ما كي ندوز انا في شركة سهل، انا نسالك ما نسالك، خدم لي باطل. واه واحد بالك فوق النص خدم لي باطل، كاين سلعه كنشريها من عنده قليل، انسان قليل يسكن هنا فوضاوي، يسكن فوضاوي تاع بوفريحه. هذا غير يعيط لك مانيش رايح عنده هو، بصح ما نجمش نوصل تماك وما نعيطلاش. يضل عندي ماشي ما نقولش نتلاقى نتعيط انا وياه، كي يكون جيتي يطلع للدار وحده يعرف الدار بلا ما. شوفوا كي نقول لكم بالليل شبعان قانع، تديه ناس يخدم ما يحشمكش، ولا هما يدوه الناس واحد اخرين. انسانيه وليده كاع صوالح اللي نهضروا عليه وقليل. محمد اللي يحتاج maçon qualifié، يعني نقول maçon يعرف l'électricité، يعرف la plomberie، يعرف يبنتر 113، هو de base maçon ويرفد في راسه، يرفد كي يكون واحدين هكا جايبين plombier يرفد، ولا يعرف يخدم كلشي، l'électricité يعرف يخدم الضو، وزاد تعلم البياتريز simple ما ديتها لما خدم منها. ما انسان ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، الله يبارك له. اللي يسحقه يعيط له ونجيبه له هنايا هنا في وهران. بزاف بزاف محمد بزاف يضحك والله. النهار اللي خلعني والنهار اللي كان مع صاحبه manœuvre تاع راجل كبير اسمه عمي محمد، كان manœuvre معاه يا اسمعني هكا نهضر على الحاجة، قال لي انا ما عنديش manœuvre تاعها، قال عليه من سيمانتي وشريها الامين، قال الامين يستاهل. عبالك فوت معاهم واحد الايامات الله راه صاحبي خويا يسحقني نسحقه، هو des fois يسلف لي ما يهضر، ماشي معاه قانع فوق اللازم كاع. ايوا جات هكا واحد كيما يقول كي واحد يعترف بالواحد اللي دار فيه الخير. الحمد لله محمد دار فيه خير كبير. tapis d'or هنايا، tapis d'or tapis d'or انا في فلوريس حسين طول. خلينا نتزوجوا مع الرجال الحمد لله. كي تكون راجل ما تخافش، تلقى ربي يسخر لك ناس. خطره كنت جاي عنده والله كيما اليوم وجاي لا ما كنت جاي عنده، كنت جاي عند واحد صاحبي هذا هكا مع العشية وقيله ولا ماني عاقل كيما درت منه الطريق هذيك بوال هذاك، تشوف الطريق هذه وهكا تبان حتى تحتها، راني نشوف ثلاثة يجروا مانيش عارف شنو كاين بالك يجروا هكا نجي هكا نمشي نشوف الطريق هكا والله شوف ثلاثة يجروا، شوف غاشي خارجين يشوف ما فهمت والو، واحد هارب والله كيما واحد رافد سيف قده، واحد رافد، انا نحكي لكم normal ما يقول لك على تهضر، واحد رافد هذيك شو الشيطان على هذاك الفرشيطه تاعه والله، وشو هو هذيك فيها يدها طويلة، شو ناخذ فايت عليهم، شو يقعد يقعد يعطره باش يطيح ويضربه الاخر، ضارهم منه غاشي كاع والله. بوليسي واقف هنا يشوف تاع الطريق. قسما بالله هاد اللقطة ديك شفتها خلعت، رحت مشوكي عندك النهار قريب ما عادش وليت عنده. هنا رانا في حزب فلوريس الشام هادو ما يقالوش كاع هادو، زاد شاف فيا وانا ما نهضرش مع خويا. هذيك اللقطة اللي جات بين هادي شفتها هنا، هادو les petits patelins يقولوا لها برا، هكا les petits patelins. مالك تا مالك ادم، هاو تجي معايا ترقد؟ ها؟ اي سام. من نرعب بفريحة. من بفريحة توجو ننسى طريق عندهم، نعيطولهم يقدموا عندنا في الطريق تحتهم. هذا اللي راه عنده انسان، هذا عرفته الجامعة، نشوف نحكي لكم عليه ثاني. الريزو مكاش. هذا الانسان تاع الجامعة هاكا نعمة الصداقة، جامي ما بيناتنا. قال لي جايز كان في واحد الفوضاوي تاع واحد الفوضاوي حتى يا انسان ما قديتش كنعبر عليه، vrai ناس ملاح تاع برا يجيو ناس ملاح بزاف. وقت شدها تعيط له يجيك، حاول شوف ما عندهاش يجيك. خاطر واحد الخطرة ثاني غير تاع العرس ساقيت فوق يجي دوليات. الو غادي يقول لي شا خاصك عمي، شا خاصك شا خاصك شا خاصك، خاصني تاخذني fourgon. والله لا ما انا حسبت زعما كنت عارف، والله لا كان fourgon جابه هو وجاب ناس عاونوني. كي كنت واحد الايامات ساقينا واحد الامور، والله كان يخدم عند واحد كان يعطينا ما كان في اسمه، وبعدها نحن نخلصوه. يعني قليل الانسان قليل، يعني نعمة الصداقة. مشيت تشقى كيعيط لك ولا ما نقولهاش كاع لا. بالفريحة وين كان سوق تاع البواطة. هذه الدخلة تاع بالفريحة، لعبت خضرة تونو هنا تاع بولا عام اللي فات، هايلة بالفريحة. وراك هذا، وراك تا وراك، وراني عند بوفريحة. وين طلع كل ساعة كي نطلع وين هاد الدورة نطلع معاها باش ما نطولش انا. قول لي الدورة la pause صح، la pause صح، روح دورة شحال واه واه. ما تبقاش تطلع à gauche، تهود à gauche. قول لي غلط مالك. ها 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 تشوف ساعة l'auto دقيقة تشوف، دقيقة تشوف، شوف 16 من خاطر نعيط محمد بالك راه هنا تحت، خاطر محمد يعيط له. دقيقة تشوف، دقيقة تشوف صح، دون نعيط له. قلت لكم نتودر ما نعرفش. تهلاو في روحكم والسلام عليكم. سلام.